صباح الفل. زرع الثقة في نفوس أبنائنا من الحاجات المهمة جدا اللي الأهالي بيخلي بالهم منها، ولكن بيحصل غلطة كده فظيعة، إن أهالي كتير بيأفوروا بقى، فنلاقي إن إحنا أنت أذكى واحد، أنت أشطر واحد، أنت أجمل واحد، أنت مفيش زيك، أنت سوبر هيرو. فلاقي العيل بعد كده اللي عنده 3 سنين وأربع سنين رافض يسمع أي تصليح ورافض يسمع أي حاجة ماما بتقولها له إن أنت ده الحاجة دي عايزة تتظبط، إحنا التدريب ده الكابتن بيقول له التدريب بيتعمل غلط، إحنا محتاجين نظبط حركة الدراع، مش عارفة إيه. ابدا، انا بفهم كل حاجه، انا بعرف كل حاجه، انا شاطر، ومامي ما هي مامي بتقول لي كده طول الوقت، فانا ما بغلطش. فاحنا هنا نيجي للاهالي اللي بيأفوروا قوي دول ونقول لهم احنا قلنا نزرع الثقه في نفوس ابنائنا بمنطق وبمعقوليه. يعني لما اجي اعلق على غلطه بيعملها ما بقولش انت غلط كلك، ولكن بقول له الجزء الفلاني غلط، فاحنا محتاجين نظبطه، لكن الحركه عموما كويسه، برافو عليك، وهكذا. لكن ان احنا ننفخ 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 هيفرقع في الاخر في وشنا، وهتجيلي بعد كده تقولي لي انا مش عارفه اصلح تصرفات ابني. ابني شايف نفسه صح على طول، بيتعامل كانه واحد كبير ومش عايز يسمع خبره اي حد، وشايف ان هو طول الوقت معاه الحق، ما بيستقبلش ان احنا نغلطه، او دايما بيسيطر على اخواته لانه شايف ان انا صح، وماما كانت بتقولي ان انا صح وانا طول الوقت صح. فحتى المدرسين لما بيوجهوه لحاجه، لسلوك او لاي حاجه، راسه براسهم وند بند معاهم، لانه شايف ان انا عارف كل حاجه وانا جامد جدا، ما هي ماما قالت لي كده. فبالتالي احنا محتاجين نبقى واقعيين جدا واحنا بنربي ولادنا، نقول الغلط ونحدده، ما نعممش، ما نقولش انت كلك غلط، ولكن الجزء الفلاني في تصرفك غلط، ولكن تصرفك كان الجزء ده صح والجزء ده صح، فنعملها زي السندوتش، نقول البوزيتيف او الايجابي، ونقول المشكله اللي مضايقانا، وبعدين نرجع تاني ننهي بالايجابي. ما ينفعش ابدا نقعد نافور ونعمل دراما كبيره في ان انت هايل رائع فظيع، عشان ما يبقاش بعد كده صعب جدا المراس، وصعب جدا ان انا اسيطر عليه، وصعب ان انا ادخله داتا جديده او ياخد من خبراتي او خبرات المدرسين او الكباتن او اي حاجه. مش هيقبل بعد كده تعديل من حد، لان احنا بنخلق شخصيه نرجسيه من بدري قوي، ومش شايف ان هو بيغلط ابدا. دمتم بصحه وسعاده.